السلام عليكم. بغينا نديرو اليوم حوته معمره. غادي نبداو بالحوته. ها هي مصايبها ليا، عندي مشيت عند مول الحوت لساسها ليا من السلسل. ها هي اي حوت، اي نوع من الحوت تنعمروه. يفتحوا لينا مول الحوت، حيد ليه السلسل وتنجيبها تنغسلها تتسخر. هذا فلفله وبصله، فلافل بجوج وبصله مشرملين مقليين. هنا التبزيره، ندوزو للتبزيره. هنا سكينجبير، تحميره، البزار، خرقوم. هذه تبزيره ديال الحوت عند مول الحوت، تكون عند المولين اللي تيبيعوا العطريه، تشريها من ديال الحوت. وهذه كمون، هذه غير بغينا cerise اللي بغينا نزوقو بها. هذه شرموله فيها الثومه، قزبر ومعدنوس والحامض وزيت العود. هنايا الزيتون تا هو قطعناه، اسود. هنا الخضرة، خيزو، هاد خيزو بغينا غير نفرشوه، وبطاطا وداكشي تا هو تنفرشوه الحوت، والروز مسلوق. يلا على بركة الله. دابا هاد الحوت اللي بغيت نعمر لكم دابا، اللي بغيت نوريه لكم، راه طريقه قديمة تديرها الوالدة ديالي. غادي بسم الله غادي نبدا نشرمل بعدا الحوته هي الاولى. باش تشرب التشرموله ديالها، باش يجي اللحم ديالها بنين. بغيت نديرها عاد نعمرها بديك الخضرة ديالها، الروز. نديرو نخلطو الروز ونخلطو ديك الزيتون مزيان، نخليها تشرب بين خلطنا الخضرة. ندير شوية في هذا الروز هذا، صافي. الشرموله باش تشرب مزيان، صافي. دابا غادي نهزو الروز، غادي نخويه، غادي نزيدو عليه الشرموله. غادي نزيدو عليه هاد الشيء الزيتون والفطر الاسود، غادي نزيدو عليه الفلفله، غادي نخلطوه. غادي نزيدو شوية زيت العود، غادي نخلطوها مزيان. غادي نعمروها ان شاء الله. راه فيها الحمد لله راه مزيانه، فيها الفيتامينات، فيها زينة للاطفال بزاف. هادي دائما تنديرها انا من سيمانه لسيمانه. غادي نعمرو حتى الراس تا هو، هذا هو تيهز. صافي غادي نحاولوا نديروها هكا، نسدوها مزيان. صافي غادي دابا نديرو الشرموله البطاطا اللي بغينا نفرشو، حيت ضروري كلشي خصو يكون فيه سميتو، كلشي ياخد الشرموله ديال الحوت، كلشي تكون فيه النسمه تاع الحوت، كلشي ياخد النسمه ديالو. غادي نشدو ثاني مطيشه حتى هي نديرو لها حتى هي شوية. هاد خيزو راه بغينا غير نفرشوه، normal خصو كاع يدير، ولكن انا بغيت غير نفرشو الحوته باش ما تحرقش. داكشي علاش انا تنديرو هاد المطيشه ديالها باش تاخد حتى هي النسمه تاع الشرموله، حتى هي فليفلات تا هما ياخدو الشرموله، كلشي ياخد الشرموله ديالو. دابا غادي ندهنو بشوية تاع الزيت، انا شوية ماشي كثير، غير شوية. دابا غادي نستفو الخيزو اللي غتكون فيه الحوته، عرفتش الطول ديالها كيدير باش ما تحرق ليناش الحوته. داكشي علاش نديرو هاد الخيزو. غادي نردو ليها العمارة ديالها، طاحت شي حاجة كنردوها ماشي مشكل. انا حيت بغيت نفرش ليها خيزو داكشي علاش درت ليها هكا، ماشي مشكل. الصلاة عندي. دابا غادي نستفو البطاطا باش نديرها هي التحتانيه باش طيب. السياسي تنكثرو البطاطا. ها هي غنديرو مطيشه هكا مطيشه باش هي طلق داك الرغه ديالها باش دير البنه. ندير واحد شوية هنايا، نديرو هاد الفليفلات تا هما حلين هنا هكا تا هما باش يعطيو ديك الحرورية. نديرو هاد مطيشه cerise هكا تا هي. دابا غادي اخر مرحلة هي الحامض، هو درناه تا هو دورات تيعطي تا واحد البنية. هي ها هو الصلاة على النبي. دابا ان شاء الله ملي غنديروها طيب واحد نص ساعة ان شاء الله ونتلاقاو وتشوفوا الاخر ديالها ان شاء الله كي جاتكم. وعليكم. هيا الحوته وجدات بالصحة والراحه، تذوق مع السي ياسين. يلاه السي ياسين ذوق لينا نشوف هذا الخير كيدير. شوفوا معنا فالحوته، راه هذه هي الطريقة باش تجي. غادي ندوزو دابا المرحلة ديال التذوق. بسم الله. الطريقة باش تجي هاد الحوته هي راه طايبه من الداخل. بسم الله. تبارك الله داكشي غزال، اللهم بارك. داكشي راه بنين، والحوته راه غزاله حتى هي، ومشرمله من على برا ومن الداخل ومعمره بالروز. وبالصحه والراحة. ما تنساش لنا abonner و j'aime واشتراك. ساعة مباركة.